الطريق، نقول الله يكون معاك. ما تكبسوا ما والو اختي، تقول غاديكم la fatigue، ضربتكم la fatigue في اليد، beaucoup de fatigue، تقول ريبتو الجبال. Raison. Malgré ma chère. سارة حنونة شهيتيني بزاف في الفنجان عمري. Salade César بلا دجاج، دير على غير ليها ما نكثرش. بصح شوفوا كي ما نكثرش هذاك وين تنفحلوه ياكل غير منها، اقسم بالله نعرفو. اهلا. درت غير شوية باش تحللهم في العين. نحطهم عند التيمو باش يكمل، كمل ماكلتو هكداك ومازالو ياكل كي لا. هادو هما الشلايط تاع اليوم، salade César وسلطة تاع الفلفل. حبيت نفهم حياتكم فيها ما غير ناكلو، نتوما ملي تنوضو انتي تندبي على راسك، انتي ما تاكليش. صفحة تاع الطياب، حياتنا غير الزمر، تعرفي الزمر هذاك هو حياتنا. ملي نوضو حنا نزمرو فيه، خاطر انتي ملي تنوضي تباتي صايمه بهلوله. ايا dégage مشي، شاتك امك امك طلعت لي في مخي. انا بهال ما نحبهمش. معيت حياتكم غير مكتوبة. هاي مال العزيزين. يما العزيزة، يا يما. نعم، بعتي لي نفسي. الله الله، صحتكم، يسلمك. اروح اروح، نسحق تليفون. جيب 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 جيب، اروح. I need it. يا اروح. ايه، I stay, you stay in the kitchen. اروح ماما. Take the. I need it. I Take need. this one. I want to need to watch. ها، ادي الاخر. Huh? ادي الاخر هيك. I need a charger. ها وليك، ديرو في charger، جيب. I need a chair. ايه، هيدي هاو chair. I know. I sit over there next to the charger. ها روح. Thank you. You're welcome. يا ماما، هاك ادي هذا، ما راكش مشارجيه وتحاصل في No, جدي. that's not mine. Yours. No, it's not. سكت. I'm not playing. سكت. I'm not playing. I'm not playing. ها ها جا، ها إيه. I'm not coming. علاه؟ Because of you. ما لقيتي ما ديري اختي، تعسي في السروال وتعسي هذا، واش خلاك ربي؟ راني دايرت لك انا عارضة ازياء دوكا تحوسي. انا مانيش سامعه كاع هاد الحكاية اللي كتحكي، فهمتي حنوني؟ صح، احنا دايرين الطابله وهي تحوس على السراول وتحوس على خلاضه شرعه، مسكينه مغبونه. والله ما فهمت، تقوليها من قلبك جايحه. يا الله يا عو، خلاص. Tu manges؟ Oh, you took a picture of it. زعما جيت نبدا البوراك، خليته الغدوة، عييت. ايه، معليش. لا غير راني à peu près. بزاف عليك نصبح انت. الصباح وانا واقفة يا خو، من الصباح يا ربي. سكتة. يا ربي. ايش بيه؟ انا بعيد كلش. والله يا رب. ايش يا عود، ايش رايك على شتى اليوم؟ ما شاء الله، الله يبارك، بسم الله. ان شاء الله الله. بسم الله ان شاء الله. بوراك خلينا الغدوة، درنا القضاء في ال four مع البطل الله و les pâtes fromage، سلطة تاع الفلفل، وزدنا معاها درنا salade César هذا، وما ننساوش الموخيتو. هادو هما كاع الاكلات، نخلوه يتمتع بصحتنا. هاي يما يما، شحال راني عيانة اختي. واش راكم؟ ليكم وحشة اختي، توحشتكم اليوم. ما تفش. oh merci حنونتي. يلا يلا l'équipe، وين راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. روحوا لعندي، روح. هاو جايتها ما يقدر، هاو نحالي خلاص. ها شوف، شارجيت له التليفون بصح يدي هذا. اوه الشاف لؤي، والله العظيم كان لازم اعمل معك live اليوم، اقسم بالله، لانه قضيت 4 ساعات وانا live، 4 ساعات وانا live، كان لازم اعمل معك معليش، التحدي المرة الجايه. والله العظيم انه ندمت وقلت لهم في ال live، ها قلت لهم الشاف لؤي لو كان غير عملت معاه live. كنت تعبانة وبعد صحصحوني. هذه يسموها الشوربة فريك. المساء اذا عملت live راح اطلع معك مشان اشرح لهم الاطباق، هما ما يفهموش الاطباق الجزائرية، لازم على طريقتي. صحتكم يسلمك. الفلفل عاو. كيما قاعد بالدموع تاني كسن راني جيت وروح قعد ليك، راح ندير في الواسمه دقيقة، راح نحط ومن بعد خلاص. ها خلاص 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 خلاص. I gonna give it. خليه mais بصح انت انا ما فهمتش، انا خليه هو معايا. خش ليه؟ الحباب جات هي شوية الفريك. سخن زين، سخنها لك. معينة ما تكثرش الخبز باش تضرب عليه. وما الفلفل بالخبز، تطيح لي الشوربة بالخبز بعد ما تاكلش هديه. خليك منها بصح ضربها. ما قدرتش ندير البوراك والله غير وجدته كاع. اقسم بالله. ناس الرياض اهلا جواهر. حمدة وتهيئ قتلتني بالروائح. صبروا دقيقة، نهار كاع وانا نمونطي. واش طيبتي اليوم؟ دوك نجيبكم من عندي. شغل رمضان يا جدكم حق ربي. يخرج بها هادية شحال يعطل. So all your fault. سكات. You. My fault. Yeah. Why? Because you keep ignoring me. Hmm? You ignore me. Ignore you? Yeah. No. You did. No, I didn't. You're so rude. It's not funny. It's not funny, why? Because of you. And it's because of your fault. It's not funny. No. وأنا مانيش funny معاك. Because you're waffling on me. والله والو خو. You don't give me the phone. No. الشوربه. ما كملتش. هادشي كامل شتو زكم مزية ما تدخل له ما تاكلش بالخبز، مزية ما درتش البوراك، مزية هاك. البوراكة خلصت. وكان البوراك كان خلصت، هاو يدير لي في les remarques. انا وين راكم؟ هيا اختي وعندي، عطي هات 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 الحطبه ومن بعد عليا بزاف اخو. ها الحطبه، ايه جيب الحطبه تجري. Give it to me. Give me stand. Stand. Yes please. يلا البنات كبسوا لنا، شبعونا تكبيس، يلا ركزوا لنا على الهدف. ماما. يلا ركزوا لنا على الهدف الفوق. اهلا وسهلا مينوش. قالت لي glaçons مهبول، انا درتو بكري. والله غير صرات لي كيما البارح، واسمو من بعد نشبع، نكون جيعانه ومن بعد ننقهم. خصنا نحط منه من لينا. يموت على الشلايد. هاك نتعشاو معاك، ارواحو تتعشاو. السكتي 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 بلا قحط قدام مسكينه. عيطت لي قالت لي ما تنسايش ديري لي الشلاضه. قلت لك تاع لولو دوك تمشي معاها بيا. واش قلت لكم على الشلاضه؟ كي تقولوا تاع لولو يضرب لك نص direct. لولو خدامه ولا غير خدامه؟ رانا غير حنا. ورامي دوك يدخل، اقسم بالله غير ولادي خدامين. هذاك الفلفل كيفاه درتيه تقريبا بنتي. ولا غندير لكم recette، انا بالي حاجة سهلة. دخلي اليوتيوب. لولو تخدم في les pompiers، رامي يخدم في les pompiers، ولولو تخدم في les urgences. طيبت الشربه والشلاضه تاع الفلفل، ودرت اللحم في ال four مع دوك تشوفوا. ضربت معكم 4 سوايع live. وحده قالت والله كارثة والصرع، كاش ما صرع عمرين. شد مقلل. قلت نسجلها. هو مسقم اختي، وين نزيد نديها لك؟ خرجت لي. شوف التعسل، شو البطاطا، وريهم البطاطا كيش خرجت، وريلهم ياو شو البطاطا في ال four danger. هاد ال plat danger. درنا live. الله قدني العون، نسيتي الهريسه. ما يحبهاش اختي ولا قلت تعرفي صديقتي نسيتي الهريسه. ما ولاش يحبها اختي، بطل الهريسه، طايحة على الحار. واش من عام كي دايزه يكون الحار. صح. انا هادي وجدتها للبريد، ماناش نتعطل الشاورة وطاري 9. شوفي ما شاء الله، شوفوا هاد ال plat ما شاء الله، شوفي شحال الشباب اللي درتو معاكم. شوف ما شاء الله، شفتوا مايسترو. اهلا مالك، واش راك؟ الوصفة راهي في اليوتيوب حنونتي، درتها بالدجاج بصح. اهلا مالك، اهلا مالك يوكي، ميرسي. هضرتي له على الهريسه تعرفي توحدي ربي كيش عمر المقارون. يو رجع المقارون حمر. وريونا معايا شو كيش رجع المقارون بالهريسه. هذا واش تحبي؟ هاي ليك، ها بردي. قال لك واحد روح راك مريقلها. حنا دوكا الدراري كبروا وكبرنا، واش تحبنا ندير؟ نريقلوها ونا قاعدين في الدار. الحمد لله نقعدو نجرو مور الزمان بوالية. وليدي هذا يكمل ماكلتو عمري، ما خلى بيتزا ما خلى الدنيا، ولا هو يضرب في الياوق تاعو بالزوج. هاكي اختي كمليهم في بلاصتو. هاكي وليدي كلا عمرها بيا حي عليا، قريب صات الكاس. كش ما ياكلش حنونتي، كلا هو ما يستناش حتى ل9، هو ندير له تبسي معمر. كنت مع البنات السلام عليكم. سيرو قولي دانيا هذا هو رقبة اختي. وي معسل معسل. Not funny. It's not funny. Timo. It's not funny. Timo. I want to walk. It's not funny. خليني ساعة ما نبقى ساعة نكون هنا. آمين. يقصر. Les commentaires بزاف مانيش نقدر نقرا، مانيش لاحقة معاكم، مانيش je réponds pas، مانيش نقدر نقرا. Il se régale. Le collier d'agneau, voilà. هذيك الطريقة يعرفونهم غير les Français وكاع. الجزائريين تاعنا يديروهم كاع هكذا، يديروها الرقبة، يديروها دايما غير في الطعام، غير في، فهمتوا؟ شتك تزيد ضرب وحده. It's not funny. زينة حطيت le thym، حطيت الرند، حطيته مورق اختي. يدخل جينا نخرجوه، بدا يجلس من جينا راس تحط بهذيك تاع الرند. عسي غير في الشعر انتي. هذا لا خلاكم ربي تعسو غير في الشعر. سقسيني واش طيبت la recette، وانتي لا تيا غير بالشعر. هاكي تسنى فيا حق ربي غير تنخلع. عندك سلمك. Non la recette s'il te plaît. حق الله غير كلش في اليوتيوب. هاد ال plat au lieu باللحم درتو بالدجاج، parce que يقدروا يقولوا لي غالي اللحم. وما ابدعت كيما موالفه والله. عاود ضربها complet. رقدت ونضت ولقيتكم تاكلوا. انتي واش نوضك دوك اختي تجيبي من بعد الصبوحي؟ واش داك؟ شوفوا ها هو يضربها، ضرب مشمشها، وريناهم كيفاش. ما قدرتش ناكل الشربه بلا البوراك وكاع، معليش غدوه والله ما نقدرش. انا في الليل هكذا ما نقدرش، راهم يعرفوني. هادو طيبنا كيف كيف. شكون اللي كان معايا من قبل في ال live؟ العافية. شكون اللي كان معايا في ال live من قبل؟ وحدها ما يفرشيتي. والله ماني نايضة. كيفاش جات الرقبة؟ قولي لي كيفاش ما جاتش؟ شوفي من بعد كي تزيدي تشمخي. ولا طاح فيك البصل. ربحتي اللوطو. جوب وحدها اختي. ها كانت شتوها كيفاش كانت قد الدنيا. انا عيانه دوكا والله ما راني en forme كيما مالفا والله. Je sais pas pourquoi. يسلمك يا عمري. أميرة ماما يا تبيع. الحمد لله يا ربي. ويخزخزها مليح. كلينا ما شاء الله. صحتكم. يحبوا يطلعوا les pages تاعهم بيا ما يويسو يلقاو كاش حكاية. مثلا تحيا ليك يا تروح تسقم السعد ديالها جي تجي تحوس عليا. ضايعات لا حول ولا قوة. الله يسلمك. جاو لازم علاش ما ديريناش ان شاء الله صحة. يا ويلو منك فازوا محرحرين اختي. يحرحروا يحرحروا ولا harcèlement انت غير غيره والله غير ولا harcèlement حق ربي harcèlement ولا خلاص ولا c'est bon. ما مهنا الصوت ما شاء الله. لا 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 لا. لولو وين راهي؟ في لندن. راهي في King Cross. روحي لعندها ما تسمعيش اصحاب. انا اللي تغلط غلوك ما نسمع الفيلم مانيش سامعه كاع بيهم. انني في داري، انني في داري ون déranger فيهم اختي راح يموتوا. oui هاي جات لولو. ها اقسم بالله غير هاي لولو تسنى فيك. يلا درت لك salade César كلالك نصها وبيعت البنات. قلت لهم دوك كي يشوفها بصح ندمت لي ما درتش. ندير لك نزيد ندير لك ما تزيد خلاص. قول والله نزيد لك شوية. non ما تزيديليش. قول والله نزيد لك شوية. ما تزيديش قلنا اكسير. غير طلعت بيعتي كلشي. les crocodiles قولي والله حنا شوفي سناننا كيفاش مسقلين اختي. ما عندنا الزوبعه رمليه. شوفي داك السنان. انا Hollywood Smile تاعي ب 200 مليون وشوفي السنان تاعو. وري وري. وري سنانك اهو، شوفي سنانو كيش مستفين. شوفي تاعي les crocodiles اللي عنده زوبعة. انا ب0 مليون. سنة في الشرق وسنة في الغرب وسنة في اللي عنده l'espace هنا. شوفي تاعي، شوفي شوفي سناني كيفاش مستفين اختي. شوفي هذا Hollywood smile وهادو ديالي حياتي كاع. شوفي كيفاش مستفين les crocodiles اختي اللي عندهم زوبعة هنايا، détartrage يا اختي، تدخلي فيهم tuyau يدخل كل سنة بيناتها 1 centimètre. ما تمسخريش. حق ربي غير تعودتك توكش مخدومين توحدي ربي. بلاستيك خليته لك. اسمعي البلاستيك شو شحال غيورين، شتو كشي رياجي سنانيك بلاستيك. الله راج ربي غير orange يا رب الله راج. تشوفي بزاف، تشوف بزاف les adresses والله تشوفي بزاف. Enfin, on a un monsieur. المهم on a un monsieur. هاكي قلتيها يدعمني sans pitié اختي. ربي يخليكم. راهم شتوهم very excited، راح يموتوا دوك يبداو يلحقوا ولادي دوك بالواحد. يلا البنات ال maximum de تكبيس، كبسوا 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 يا وختي. راهم هنا غير صحاب وجوه الكاسرونات يا وختي. نندبهم نندبهم. علاش تقراي غير التعليقات السلبيه؟ والله غير عندها الحق، والله غير عندك الحق يا زينة اختي. انا ما نخدمش سناني، انا درت Hollywood smile في الترك ودرتهم كلش باطل اختي. اوتيل 5 étoiles، voyage première classe، hôtel 5 étoiles، 5 étoiles مليح. وقعدت 10 ايام وانا وبنتي وخدمت تاع لي تغلفو تاع واسمو Hollywood smile تاع اللي بلا ما ينحرتو، راهو كلش عندهم في la page ديالهم واحد 170 مليون. اقسم بالله ما خلصت على الفراك وزادو خلصوني، زدت خلصت اختي. انا نروح ندير سنان Hollywood smile وكان ما تجيش l'affaire انا نمشي غير ب l'affaire. عوانا يا اخي نمشي غير ب l'affaire، نمشي غير ب l'affaire. شفت شحال حطها، شوف كي ندير هكذا انا ما فعالي. شتوني ها راني دايرة ال rouge à lèvres، شتوها. oh merci عمري ميرسي. يلا البنات حنونات يضربوا لنا الهدف باش غدوه نديروا الوسمو الصباح، نسيو نديرو un live تاع المتقبه مقلية ولا تحبوها المتقبه في الطاجين؟ قولوا غدوه الصباح ان شاء الله لا كنا من اهل هذه الدنيا نديرو متقبه في الطاجين ولا مقليه. تحبوها مقلية ولا تحبوها كي نولي عيان عباك الله شي برك. واش تحبوها اختي؟ تاع الطاجين ما تحبوهاش مقلية بالعسل؟ شوفوا والله غير كاع الطاجين ستوتات يا عمري. oh merci اختي على السوريين، مطبخ الشاف الزينة عمري انتي حياتي. اكتبي لي message الشاف شحال شويبه السورية هادي يا سعدو اللي ياخدك يا حلوة. وحق الله غير نسيت الاسم، جوجو الشاف جوجو يا عمري لك منيحة انت كيفك؟ كان غير جاو عندنا شيفان كيما انت يا حلوة والله العظيم. يعني انا كتير بحب كون جزائرية وبحب بلدي كتير كتير، يعني نكون نص هكذا. لو كان عندنا ثقافتكم كنا والله العظيم حق الله العظيم الرطوبة تبعكم. عشان هيك ما بتعرفي أنا زوجي بيموت على الأفلام السورية، بيحب الكلام الحلو، بيحب والله العظيم بيموت على ابن عمي وانا نقول له ابن سلفي. احنا النساء شوية عنيفات، هو بيحب الروقان اختي. احنا الرجال تبعنا النساء رجعوهم شعوذة، شعوذوهم. احنا الرجال عندنا من الهمج اللي فيهم النسوان فيهم حركة اختي، مو مثلكم انتو النوشات بيموتوا عليكم والله العظيم. غنو نص الشعب الجزائري بيموت على السوريات، بيموتوا فيكم موت. اروح نقول لك انت اروح فضحينا مع الجناس partout يا جدك. شفتو؟ هو شفتو بصح حمار. شفتو. بعتتو مرا تبعت راجل ماشي راجل حلو. اليوم راهم excités ما يحملوش، قاعد 5 سوايع في الكوزينة حكمتهم la crampe. يلا يا. مخنز. ما عنديش modérateur اختي، انا قاعدتك ما نديرش فيهم الامان. Normalement لو كان نعطى ربي ما انا ال compte تاعو ما نعرفش، كان جيت نعرف ال compte تاعو هكذا لو كان انا درتو، بصح ما نقدرش نحل بكم. وشنو؟ بيلا فلورا باش نديرك modérateur، تولو تبعتولو كاع ما نقدرش. ديروا لي suivi في خاطرعو. سمعتها واش قالت له؟ والله غير ça va حنونه، انتي ça va؟ وانتوما؟ لولو خدامه اختي، ما راهيش شاده التليفون. لولو شوفوا كي تكون في الدار دير رايها، il suffit تخرج من الدار خلاص كتلونا تكبيس، ما راكوش تكبسوا، ماهوش عاجبكم الحال، ما راكوش تكبسوا، راكو الدنيا شفتوا شو داير ملاك. حبس تيمو please، اروح يشلف ان شاء الله اختي. علاش لا نجي نشلف؟ قالوا لي شلف هايلة. سخونة. صح شابه شلف يا عمري، نحب شلف انا بزاف. راني نكبس كبس كبس فارس كبس، دير رايك بالتكباس خو. يا درا الاضراب قال لك نهار داروه البارح، اللي داروه على جال القضية. رانا نكبسو حنا. Combien euro tes dents؟ ما نعرفش حنونتي، ما نعرفش l'euro، نعرف غير pound، نعرف قريب 7000 pound، يعني تا واحد 8000، قريب 8000 اورو. 8000 اورو دار لي غير وسواني فوق حنونتي. 8000 اورو درت غير الفوق هادو تاوعي. اغرب Hollywood smile تشوفوا في حياتكم، الطبيب غاضو يدينا يدير لي هادو، وانا ما داروهم ليش، ما نجروهم ليش. 8000 اورو 8000 انا ما نجروهم ليش، ما داروليش هذيك تاع عمل له، parce que اتفقت معاه بال contrat. امل عمري، بصح علاش برونشيتو اليوم مع ال Hollywood smile وما برونشيتوش مع الماكلة؟ وخده بنات تهبلي فازو، يسلمك عمري. تعشيت الحمد لله. عندي قريب عام ونص انا نهار فتحوا عمري. ما نهضرش على هذا الموضوع حنونتي، parce que انا هذا الموضوع كي نهضر عليه لازم نخلص وخلاص، هنا تحبس الحكاية. الفرطه صاحبة تشيع، قسما بالله غير حبت تشيع. قولها جيبي الشابو، ديري شابو قدك والله غير تشيعي. Il sait pas lire. شكونك علاه؟ انتي مريضه اختي. زعما تاع je suis un illettré. اسمع تاع tu sais pas lire، عم بالهم زعما ترياجي، زعما ما راكش تشوف، زعما tu sais pas lire. يا ولدي يقريك يقريك يقريك، هذا وليد فرنسا. هذايا كي زاد شوفي في عمرو 52 زاد passeport زرق، يعني انت ما تستناش حتى يطلع لفرنسا ويطلعوا راجلو كيما انت يطلعك راجلك وتسنى حتى يدير لك لا حتى يدير لك résidence. هو كي زاد français، ما كانش يستنى اللي يورق له، فهمتي حنونتي؟ كي طاري sait pas écrire، ما lire، ما يقرا، même يقرا il s'en fout. هضري واش تهضروا il s'en fout، parce que الناس كي يهضروا كلام كيما هذا باين قلبكم، كيما تقوليه للناس يقولوه لك. انا ما فهمتش علاش راكو تاغريسيو، ما فنيش فاهمه اليوم واش صاري فيكم. على بالي l'équipe تاع الفرطاسه كي درت لها البسيليما من قبيل اي ها جدوك، دوكا راكو زدتو اكدتوا لي باللي عندهم جيش. ها. سخون، سخنتو في الواعر. ما ديريش عليهم عمري، c'est grave. جوزنا 10 ايام top، ni رجال ni نسا يسبوا. اليوم بعتوهم. شوفي، اوسخ زوج نساء في الدنيا عندهم اوسخ هاكر، عندهم اوسخ في فرق يبعتوهم في les pages. وحق هاد النعمه، انا كي نسمعهم الكلام نرتاح. هاو النعمه، اوسخ نساء، زوج نساء، اوسخ زوج نساء عرفتهم في حياتي. وحده عندها ولد وحده عندها طفله، زوج يمشوا لهم ولادهم وبنتهم. اخمج équipe تاع او يتمالى parce que على بالو علي من راني نهضر. اكبر équipe تاع المتنمرين عندهم، يبعتوهم في les pages. قالت لي عطيني 400 اورو باش نمشي لك la page تاعك فيسبوك ولا نغلقوا عليك. حق هاد النعمه، وداروا عليا حرب وما حبيتش، وهكذاك même لو كان خلصت باش يخطوا راسي، والله ما يخلوني ننفس. هربت لهم للتيك توك، ما حملوهاش. هربت لهم للتيك توك، داقت لهم. شوفوا كيفاش احنا يا اخي ما فينا نضحكوا ونلعبوا. شو عم يتقطعوا؟ شوف بالك جا وليدي. هو جيجي. شوفوا السبع، شوفوا اللبه واش تجيب اختي، ماشي تجيب غير حليب اختي. اللبه واش تجيب؟ وليدي. يحل شنو كان تقتلوه؟ جيعان ولا شبعان؟ جيعان. ميت سلامي. 6 تاع الصباح، شوف كيف تاع يفرح به باباه. فرغلو فرغلو، ما شاء الله عليه يا خو، جيب له ياكل. اروح وليدي، اني موجدت لك surprise. هيا حنوني، والله غير تجي. هيا حنوني، سكارة في العديان اليوم. معليش بان بان باش يعرفوك البنات، والله غير ما هنا انا وراسك. اجري حنوني، لازم ما والله غير لازم. هو الفوق. اي لازم يجي عاو. ايه هو الفوق، خليه دوكا. حبوا يشوفوه، لازم يعرفوا، يضلوا يقولوا لي وليدك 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 وليدك. حنونتي، حنا ما نسحقوش، حنا القلب عندنا اختي. علاش تحبي النساء اللي ما عندهمش الرجال تقولوا تدعموهم؟ علاه مش مرا عندها راجل رجعي له قلبه رد، ماشي راجل ماشي هادي. علاش تحبوا يا اختي النساء célibataires باش تكونوا libres؟ وشو نساء كاع راهم برجالهم، ونساء اللي برجالهم على belle vie اختي، يطلعوا معايا les lives ويقصروا. علاش تشجعوا غير المراة اللي ما عندهاش راجل اختي؟ تموتوا عليها، تقول لك نشق. انا عندي زوج رجال اختي، وقلبو راني غالقتلو عليه مليح، ما عندي ما نرجع فيه، مزير عليه مليح، هلكتو بتزيعو ما تروحش ارواح، راني مزيرة عليه مليح. شفتيهم؟ وحق ربي غير بعثت لي l'équipe دد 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 دد. قالت لك ما طيبيش هذا يا ال système، لازم ما ديريش اللي كنتي ديري في الفيسبوك ملي كنتي تنوضي وانتي طيبي، ما لازمش يزيدوا يشوفوك الناس طيبي. ما كاش منها ديري شوربة وبوراك و deuxième plat، لازم حنا في القنوات يشوفونا غير حنا. هذا ما كان وقت شحال قعدوا تهوهو شحال من سمانه هاو. إيه ما شحال توحشت اللي ما تزيد ليش شحال شابين ديما. تاعو. رامي. تاعي جابوني هو. جابك رامي؟ وريني شوف شحال شابين. واو حباك نضل نحوس عليهم. واه تاعي. ها هو جاوني شابين. والله غير des réponses جاوني يهبلوا، جاوني يهبلوا. البس يا ربي نهار كاع البس تريكو. لا لا بصح انا حكيتك باش نريقلك. لا لا حبا نتلاقاو انا وياك. ارواح البس تريكو. انا تقلقت خلاص، انا اقسم بالله ما تزيد تهضر معايا. هايا راح يلبس خليه. اقعد اقعد يا عقد. ايه هروح تاكل. فازوا اسرع يا حامي وعليا، ما ديروش كيما في فيسبوك، انا عندي équipe. يلا وروا لهم البنات، وروا لهم كبسوا كبسوا، وروا لهم راهم جايين يحاربونا، راهم جاوا فازوا علي مية. ايا حاربوهم البنات، اقسم بالله غير راهم يحاربوا فيا، parce que اليوم طيبت خافوا على سعدهم في رمضان، parce que لو كان تقعدوا تتبعوني هكذا في رمضان يحاوزوهم، من رمضان يتحاوزوا. شحال من وحده تحاوزت. لا لا، في رمضان يتحاوزوا، يبان في رمضان عيبهم. يبان عيبهم في يا رمضان. يبان عيبكم يا قصرة اليدين. خليك قلنا انت يا حق ربي غير ضحك وخلاص. اقسم بالله كم قاعدين لازم ما يحبوكش ولا ما. هنايا كيف كيف هنا ما لازمش طيبي، لازم غير القنوات اللي يطيبوا. Alors كل خطره قناة تفتح لازم يجيبوا les papassettes. كي يجيبوا الباباسات لازم يبانوا غير هما، parce que هما اصلا كي جابوا les papassettes تاع les vues يقولوا لهم نقصوا في les lives، ديروا لنا اشهار غير لينا. Alors كي تخرج وحده طيب ودير ما يحبوش، تزعجهم. اختي احلى رمضان احلى ما فازوا. J'aime bien tes recettes. بطاطا بالدجاج هادي حكاو هادوك رجعتوهم مشهورين فازوا والدجاج. انا ما نطيبش غير بالسميد. حلويات وكاع بعد تخلص علينا ب cordon bleu. انا اقسم بالله ما نقدر نطيب هادو cordon bleu. هادو بنتي طيبهم هاد العفايس، شتوني هاي شتوها كيفاش في الطياب. خلاص انا راح تروح لي la main في الطياب parce que ربيت بنتي. انا بنتي ما ربيتهاش باش تقعد يا اخي كي شتو حنت يديها. انا بنتي ما تقعدش تهاكي في les comptes ودير في تحكم ال compte وتبدا تكبس ودير، اقسم بالله غير jamais. هاي معايا وما تصوفيش معايا modérateur. اختي كاين اللي يعلموا بناتهم كبسي signaler signaler. وين راه وليدك كي هبل عليه؟ امين كحب حوس عليه خو، الله غير يضرب حيط يريبك خو، يدي لكم كاع ال succès. Tu es un grand garçon, bien sûr, il a 22 ans. 21. أو داخل 22 في جانفي. فازو t'es la meilleure كيما انت. تعودتك. تيمو راهو تحت الطابعه، باك انا الكوزينة خمل. البنات اللي كنتو معايا من قبل شحال من خطره غسلت المواعن؟ المواعن اليوم شحال من خطره تغسلهم؟ Ça va bien. وحده قالت لك سيسو، قالت لك ça va عمر ça va bien. عطاني التليفون نشوف. That's why there's too many games. راني نستنى لولو تجي باش نغسل الماعن، parce que il suffit نطلع والله ما نزيد نعاود نهبط. Il suffit نطلع ما نعاودش نهبط.